السلام عليكم، مساء النور، أهلا أصدقائي صديقاتي وحبوباتي. نشكر الناس اللي دخلوا لي الفيديو السابق تاع محل أواني المطبخ التركي، نشكركم بزاف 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 على الإعجابات وعلى المشاهدة. هذا يتنحى، plutôt تنحى، هذا تاني يتنحى، هذا c'est définitivement، هذا ساعة على ساعة قشرة برك. هذا هو غدايا petit-suisse، ماكلة تاع الرضع، التفاح هذا تاني يتنحى، ولا هذا تاع les bébés، هذا ماهوش حلو بزاف، ناقص سكر، انتاج منتج جزائري. هنا تفاح وخوخ كومبوت، كليت قريعه للضرورة، هذا ما قدرتش ناكلو، كنت بهذا دوكا ما قدرتش ناكلو. هذا تاني يتنحى حلو، عوضته بال petit-suisse، جبن طازج، انا ناكل فيه saumon مليح. كليت بيضة قلت لكم، هذا غدا ماهوش فطور بطبيعة الحال مع الدواء، هذا دواء غير جديد هنا برك. هذه غير شريوها مليحة في الدار. غابيديوس ثاني للسطر والالام، بصح مش ديما مستعملوش ديما، انا فاتني مع هذا مع هذا. قلتلكم هذا مرض جديد ثاني. المغنيسيوم جاني حلو، شربت منه غير حبه وحبستو. هذا ال gaufret ثاني، وكنتما كنت تسقسيو على هذا كل الماكلة هذه، ما هي تاع صحاب السكر، ما هي تاع صحاب الريجيم، ما هي تاع صحاب ال constipation، ما هي تاع الامعاء، ما هي المهم خلطه. هذا نحيت له الحلاوة هذيك والزبده، هذا باه فطرت. هذا le gaufret، هذاك الوسطاني ما ناكلوش. بالنسبة ليا وجبة صحية. ونعطيكم واش شريت من الجولة هذيك. كاس ليا كاس للزوج، بصح مش هذو هما اللي هذو صح يعجبوني، بصح كاين حاجات اخرين عجبوني. على غالب جبت غير هادو برك، فيها بركة والحمد لله. انا دوكا ما بقيتش نشري الماعن، ça fait longtemps. اخر حاجة شريتها في داري بالك والله ماني شافيه، بعد ندير عليها فيديو. انا ما بقيتش كنشري الماعن، صافي خلاص، ما عندي ما ندير بالماعن. وشكون توافقني في الراي تكتب لي تعليق. الى اللقاء اصدقائي، ان شاء الله فتكم بالوجبه هذه، انا نقول عليها صحية. اللي عندها مشكل صحي تاع سكر ولا معده امعاء، تحب تهبط السكر، هذه الوجبة وجبة الطوارئ. اما وحده كي تقدر تنوض طيب واش عليه، دير la soupe بلا فلفل كحل بلا حرور بلا لحم بلا والو. الفيديوهات الجاية بربي ان شاء الله عندكم وصفات لاصحاب السكري، يعني السكر طالع في الدم، ولا اللي عندها مشكل في الامعاء، المعدة، في كما نقولوا حنا gastro. الى اللقاء. الشيء اللي نديرو راني نعته لكم. الى اللقاء.